هاي الفلوس كلها لك كذا تخلص، خلص وخذ مليونين، تقدر تخلص تاخذ مليونين؟ اقدر. تقدر؟ اقدر. هاي المليونين لك اذا تخلص هاي السمكة كيلوين وهذول المعونين التمن، تقدر لو لا؟ اقدر. تقدر؟ اقدر. تقدر؟ اقدر. تقدر؟ اقدر. قيمة ثقيلة. منو؟ قيمة ثقيلة. هاي مليون وهاي مليون اللي كذا تخلص. صلي على محمد. اللي يحب يشارك بهالمسابقه يدز لنا الرقم والاسم والعنوان، والما متابعنا خلي يتابعنا. عنوان المطعم موصل حي السكر بالاشارات المرورية، بالاضافة اذا عندي كازينو، الكازينو بغابات الموصل، اللي تيجي على الكازينو، الكازينو عبارة عن كوفي نراقيل وعصاير. العنوان يم النادي الرياضي على الواز او ال GPS، اكتب كازينو ابو جنة ويجيبك. وهذا المطعم اختصاص فقط اسماك. هاي المليونين اللكه دحل، ركز لي. هذا مليون، ركز. يلعب هذا مليون، دق عليه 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 دق عليه. هذا المليون، هذا المليون، وهذا مليون الله اللي كذا تخلص. باشر باشر، بيدك وقت دقيقة، بيدك وقت نص ساعة. تنويه للمسابقين، إذا يخسر كل شيء ما يدفع، الأكل مجاني، الأكل مجاني. بلش، بيدك وقت 30 دقيقة، خلي عدلك. ساعة 8:23 دقيقة، بال 8:53 دقيقة تزد من إيدك. يلا يلا لا تظل نستنى. ما بخواشيك بس. بخواشيك شنو؟ عفوا بي تقول هاي يلا يلا مليونين اللكة، مليونين، هذا مليون وداق على مليون الله، بس دعك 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 دعك. هذا مليون الله، مليونين، هاي كل اللكة تخلص، هاي كل اللكة تخلص. يلا حيو تشبش، حيو بيدك وقت نص ساعة، خلص وخذ مليونين. يلا بس على مود هاي البيام اللي بيها، ما بيام اعظام، بيام شو. يلا هاي المليونين كل اللي كذا تخلص، مليونين. يلا هاي المليون قاعد ايش كثرها؟ كل هاي اللكه الفلوس اذا تخلص، هاي الفلوس كل اللكه اذا تخلص من مسقوف ابو جنة. العنوان بالموصل، اختصاص المطعم فقط اسماك. هاي الفلوس كل اللكه اذا تخلص، خلص وخذ هاي الفلوس، خلص. خلص. متجوز الكيلوين ومعونين تمن. اللي يحب يشارك بهاي المسابقة يدز لي الرقم والاسم والعنوان. تنويه المسابقة اللي يجي السابق اذا ما يخلص كل شيء ما يخسر، الاكل مجاني حتى لا يصير حرام. هذا سبيرش. يلا ابويا كل هاي الفلوس اللي اذا تخلص. فلس لك، اسهل لك الامور. اقعد يلا، شو داريك؟ يلا اكل. هاي الفلوس كلها لك كذا تخلص، ولكل ابويا لا تخاف. هاي من مسقوف ابو جنة، اطلب وتمنى. تعال يلا اكل اكل، خلص وخذ مليونين، خلص وخذ مليونين، خلص وخذ مليونين، خلص وخذ مليونين، خلص وخذ مليونين. بيدك وقت نص ساعة. يلا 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 خلص وخذ مليونين، واللي حاب يشارك بهاي المسابقة يدز الرقم والاسم والعنوان. وصاحب اكبر عدد مشاركات، ركزوا، خلص ياخذ مليونين، وصاحب اكبر عدد مشاركات يفوز وياي موبايل بقيمة 500,000 دينار عراقي، بالاضافة اكثر 30 واحد يسوي لنا مشاركات، كل واحد بيربح ويانا كرت رصيد ابو العشرة، اكثر 30 واحد يسوي لنا مشاركات، كل واحد بيربح كرت ابو العشرة، وصاحب اكبر عدد مشاركات يربح موبايل بقيمة 500,000 دينار عراقي، واللي يخلص ياخذ مليونين، مليونين. تقدر ولا لا؟ خلص وخذ مليونين، تقدر تخلص تاخذ مليونين؟ تقدر؟ اقدر. تقدر؟ اقدر. تقدر؟ اقدر. خلص وخذ مليونين، كل هاي الفلوس اللي لك. يلا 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 ابويا، يلا اخوي، يلا اخوي، يلا اخوي. انا عاد اعرف انت ليش ما عاد تاكل، هذا القاط خانقك، خليه يصلخك القاط، الرباط الرباط. شلون يصلخ الرباط؟ ما لابس رباطاني. من جو؟ مين؟ قوم يلا. لا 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 من وين؟ يلا يلا اصلخ الرباط حتى تاكل زين. يلا جاكيت ام الصخه، اصلخ الجاكيت، قوم اقف. يلا اكل يلا. غالي علي غالي. ما غالي عليك، يلا غالي عليك شنو؟ يلا عافية علي الخالدي. يلا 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 علي، يلا ما بغشيك. يلا خلص وخذ مليونين علي. يلا الرباط خانقك. يلا هذا تخليه رمز للمتابعين. شنو هذا القاط؟ اخليه رمز للمتابعين. يلا فوزني من البث. ام رزان فستان نفر مقدم مطعم مسقوف ابو جنة. تنسحب حمود حوية. تنسحب مطعم مسقوف ابو جنة. تنسحب تنسحب. اكل الزلم. على قد افعالها كلاني تنسحب ما- ولا ننطي على المسابقة مليون مو مليونين، بس اعرفك ما تقدر علي اعطيتك مليونين. اعرفك تقدر كمل. ما ابتلت بعد. انت عندك شو اسوي لك؟ قوم قوم ما عندك. قوم.